واخا الذكاء الصناعي وروبو قدروا يعاودوا بزاف ديال الاعمال اللي كانوا كنديروها بشر، حتى قدروا يديروا شي حوايج اللي انسان ما قدرش نديروهم نهائيا. تخيل شي حرك في واحد ناطحه سحاب في الماضي، حتى اطوال سلام ديال سيارة اطفاء ما كانش كيتوصل طوابق عليا. دابا drones قدروا يطلعوا حتى اعلى مستويات يعاونوا في عمل الانقاذ. في مدينة شنجن اللي عمر ناطحه السحاب، تبنى واحد بناية خاصة بعلو التجريب اطفاء كيستعملوا فيها drones باش طلعوا من فعالي انقاذ. هادشي مهم بزاف في مدن كبيرة، حتى زندي زجاج ديال عمارة عالية اللي كان كيطلب من العمال حبطوا من فوق مربوطين بحبال، دابا ولا كيدار بامان استعمال drones. وتخيل شي فيضان، من قبل مقيدين كيخصو يدخلوا مناطق خضر وزوارق مطاطيه، دابا drones قدروا يشوفوا منطقة من فوق، يحدوا فين كان الناس اللي محتاجين مساعدة، ويدلوا فرق انقاذ بالضبط فين يمشيو. في مناطق جبلية قرويه في الصين، نقل محاصيل كان كيطلب من الناس حبطوها على ظهورهم في مسالم ما كندخلش ليها طوموبيلات. دابا drones ولا كينقلوا سلاح بسهولة وسرعة وكيحتصروا وقت ومجهول. دابا السؤال هو: